هاد الفيديو غادي يكون خفيف ظريف. بغيت تقولوا لي نتوما شي اسئلة حول المنتخب المغربي، المباريات ديالو وداك الشيء كامل. انا غادي ندير واحد الفيديو في التيك توك وفي اليوتيوب، غادي نجاوب على جميع الاسئله. كتبوا لي اسئلة ديالكم هنا ولا في اليوتيوب، بحال انا غنجاوب عليهم ان شاء الله كاملين ان شاء الله باذن الله. ما عليكم نتوما تكتبوا لي الاسئله، شي اسئلة واعرين بحال هادو اللي كيبانوا لكم في الصوره. هادو اسئلة بساط، ولكن حنا بغينا شي اسئلة نحلوا بهم مشاكل عندنا في المنتخب وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. و اش كيقولوا له، توقعوا لي عاوتاني مباراة المغرب ضد مدغشقر، توقعوا لي التشكيله، واش غيدخل شي تشكيله هجوميه، واش غيدافع وصافي. هذا هو اللي كان. ديروا like، subscribe، اشتراك وصافي. ديروا التعاليق ديالكم، اسئلة مزيونه هيدايا انا غادي نتفاعل معها ان شاء الله. وتهلاو.